السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، فيديو جديد، وصفة جديدة على قناة كويزين ان بي. في هذا الفيديو ديال اليوم غنحضروا فيه المعلكة ديال الكاوكاو اللي كتجي معلكة خفيفة بطريقة سهلة وبسيطة. بارك الله غنحتاجو المكونات التاليه. عندنا هنا كيلو الا ربع ديال الكاوكاو اللي صهرتو في الفران وطحنتو بالشلوف ديالو، طحنتو بهذا الشكل في الهاشوار على هذا الشكل، يعني ما طحنتوش بزاف، على شكل حبه ديال الكسكسو كما كتشوفوا. عندنا الكوك، هنا عندي 350 غرام ديال الكوك، ولكن انا الكوك غنديرو على حسب الخليط. الكوك خاصو يكون نوع جيد اللي كيطلق الزيت. عندي 300 غرام ديال السكر سنيده، اي 2 كيسان ديال السكر سنيده، 2 كيسان عنبه. 6 ديال البيضات، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، 3 المعالق كبار ديال الكاكاو. تقريبا انا عندي واحد 25 غرام ديال الكاكاو. عندي هنا 3 المعالق كبار ديال العسل، ممكن نعوضوه بالكونفيتير، ولكن العسل كيعطينا كيخلي هذه تجي معلكه اكثر. يعني 3 ديال الخمارات، وعندي قبصه ديال الملح. هنا على بركه الله نبداو الوصفه ديالنا اللي غنحطوا فيها جميع المكونات تقريبا ما عدا نحطوا البيض، قبصه ديال الملح، السكر، الكاكاو والعسل. كنخلطوا جميع العناصر مزيان، من بعد نضيفوا بقيه العناصر. من بعد كنضيفوا كاوكاو. هنا كميه ديال كيلو الا ربع ديال الكاوكاو كنضيفوها كامله. كنضيفوا الخمارات، 3 ديال الخمارات. من بعد بالنسبه للكوك، هنا نضيف الكميه ديال الكوك بشويه بشويه. الكوك خاصو يكون مطحون، وكيف ما قلت في الاول خاصو يكون نوعيه جيده. كندخلوه مزيان في هاد مع كاوكاو. بالنسبه لي انا هنا الكميه كندير 350 غرام، ولكن ضفت واحد شويه، واحد 2 معالق ضفتهم لان جاني شويه خفيف. فبالنسبه القوام ديال العجينه ما خاصوش يكون خفيف بزاف، وما خاصوش يكون قاصح، يعني ما بين وبين. كنخلطوا هاد المكونات حتى نحصلوا على القوام اللي بغينا، وكنخليوه يرتاح واحد 10 دقائق. من بعد كنبداو نشكلوا فيه كويرات.
باش نتشكلوا الحلوى ديالنا كنحتاجوا سكر كلاصي سبيسيال. هنا نحتاجوا واحد رابعه ديال السكر كلاصي سبيسيال. كنحتاجوا الماء اللي كندهنوا به يدينا قبل ما نكوروا العجينه. كيف ما كتشوفوا كنديروا يدينا شويه الماء، يعني ما خاصش يكون بزاف الماء، غير كنفزقوا حيت شويه كنمسيحه ديال الماء في الايد. من بعد كنكوروا ونحطوا في السكر كلاصي سبيسيال. كنكوروا واحد الكميه مهمه. كنغطيو هاد الكميه شويه بالسكر، نخليوه واحد شويه يعني واحد 2 دقائق في السكر. من بعد كنبداو نحيدوها من السكر ونديروها في الصفيحه اللي غتدخل الفرن. نحاول نحيدو الفائض ديال السكر، يعني ما يكونش بزاف ديال السكر فوق من هذه الحلوى ديالنا. كنستمروا على هذه الكيفيه حتى نكملوا الكميه كامله. بطبيعه الحال في هذه المرحله اللي كنكون فيها كنشكل الحلوى ديالي، الفران كنديرو كيكون كيسخن، يعني خاصو يكون سخون. ملي ندخلوا الحلوى ديالنا الفران كنضغطوا واحد، قبل ما ندخلوها الفران كنضغطوا واحد الضغطه عليها كيف ما كتشوفوا في الوسط في الاصبع ديالنا كما كتشوفوا. من بعد كندخلوها الفران اللي كنديروا ليها العافيه خاصها تكون فوق منها. العافيه كتكون ماشي مجهده بزاف، يعني كتكون متوسطه. كنخليوها في التحت حتى كتشقق على هذا الشكل اللي كتشوفوا فيه. من بعد كنطلعوها الفوق، غير تشد في راسها، ما خاصش ماشي تحمر بزاف، تشد في راسها بزاف ونخرجوها. بالنسبه للطياب ديال هاد الحلوى راه هي دغيا كطيب، يعني ما كتاخذش الوقت ديالها في الطياب. ما كنحاولوش اننا نحمروها بزاف باش ما تجيش قاصحه. وكيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالها، راه كتجي معلكه بزاف، كتجي معلكه بنينه. هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. شكرا على المتابعه، والى وصفه قادمه ان شاء الله.